القسمة دونك هي هادي ديال اف. إذا هي قسمة دالتين بغيت نذكر بهم إكس جذر ديال 3 إكس ناقص 4 و إكس يؤول أولا إكس مرتبط ب إكس زائد 7 قسمة دالتين هاد الجوج متصلتين ومعرفتين على 4/3 زائد ما لا نهاية. استنتاج: إذا الدالة F معرفة ومتصلة على المجال 4/3 زائد ما لا نهاية. إذا الدالة F معرفة ومتصلة على المجال 4/3 زائد ما لا نهاية. وبنفس الطريقة نقدروا نتكلموا على دوال صعب من هادو، مثلا اف ل اكس تساوي سينوس ديال الجذر مربع ديال 3 اكس أس 2 ناقص 5 على، نقدر ندخل فيها الجذر النوني، الجذر الثلاثي ديال 8 اكس ناقص كوسينوس اكس. الوغ ملي يعطيونا دالة بحال هادي معقدة كنمشيو دقة دقة كنشوفو هاد البسط هذا غادي نقولو هذا راه مركب الجذر مع دالة حدودية متصلة على مجال التعريف. هادي دالة الجذر الثلاثي أو الجذر المكعب مطبق على دالة خطية، إذا هي متصلة. الفرق ديال هاد الجوج اللي لتحت هو دالة متصلة، إذا القسمة ديال هاد البسط مع المقام دالة متصلة. إذا الدالة سينوس إلا طبقناها على هاد الدالة، يعني درنا اف غونجي مركب ديال السينوس مع هادي، غادي تكون متصلة. دونك كيما عطانا الاتصال على مجال ديال دالة كيما تكون معقدة كنمشيو مع دقة دقة قسمة المركب حتى كنوصلوا وكنقولوا انها متصله. نفس الشيء الا وصلنا من غادي نوصلوا لوغاريتم نيبيريان بحال داله ديال اكسبونونسيال ديال 3 اكس ناقص جذر ديال اكس على كوسينوس اكس ناقص، بغينا ندخلو ميم لارك طونجونت بالنسبه لي سيونس مات كيشوفوها بحال هكا. دونك ما غتبدلش شي حاجه، غادي نحددو اولا مجموعه التعريف ديال الداله، نشوفو هنا عندنا الجذر كاين مشكل، هنا عندنا واحد المقام خصو ما ينعدمش، هنا الالان مطبق على هادشي خاص يكون ما بين القوسين موجب قطعا. ومن بعد نقولو هادي اللي في الوسط هي مجموع داله خطيه مع جذر مربع، اذا هي متصله. المركب ديال الاكسبونونسيال مع هادي متصله، الكوسينوس ناقص لارك طونجونت هادي متصله وهادي متصله، الفرق ديالهم متصل، القسمه ديالهم متصله، ثم المركب ديال الالين على هادي كلها هي متصله. اذا الداله جي متصله على المجال. اذا بصفه عامه ملي كنتكلموا على الاتصال في او الاتصال على مجال كنخدموا بخصائص وكنبقاو غاديين كنفتتوا الدالة وكنمشيو معها دقة دقة. بقات لينا دابا الاتصال ديال دالة في نقطة. دونك قلت ان كاينه خاصية وحيدة، الوغ نشوفو دابا هاد الخاصية الوحيدة شنو هي. خاصية الوغ خاصية فيها جوج ديال النهايات وواحد الحساب. الوغ غنكتب هنا ليميت عندما يؤول x إلى a ناقص ديال f ل x يساوي
ليميت عندما يؤول x إلى a زائد ديال f ل x، إلا كان هاد الشي كيسوى f ل a، ألوغ هاد الكتابة هادي إذا وفقط إذا كان الدالة f متصلة في النقطة x يساوي a. كنذكر أن إذا وفقط إذا كان كتعطينا التكافؤ، يعني بين هاد الكتابة وبين هادي كاين تكافؤ. نقدروا نكتبو بحال هكا، يعني إلا قلنا أن f متصلة في النقطة x يساوي a، كيعني أن الليميت على اليمين على اليسار في f ديال f ل x تساوي الليميت على اليمين تساوي الصورة ديال الدالة في النقطة a. و بنفس الطريقة إلا عندنا حسبنا هاد النهايات ولقيناهم متساويين، حسبنا هادي لقيناها كتساوي هادي، لقيناها كتساوي الصورة ديال a، كنقولوا أن الدالة f متصلة في النقطة a. ألوغ الصعوبة، راه كيفاش كنبينوا أن نجاوبوا أن دالة بين أن دالة متصلة؟ كيخصنا نحسبوا النهاية على اليمين على اليسار، كيخصنا نحسبوا النهاية على اليمين ونشوفوهم إلا متساويين وكيسواو الصورة ديال اف ل ا كنقول انها متصلة. الصعوبة كتكون في الحساب ديال النهايات، في حساب ديال النهايات فين كنلقاو اشكال غير محددة، وفي هذه الحالة كيخصنا نستعملوا وحدة من دوك الطرق اللي تكلمنا عليهم في لا فيديو ديال الاشكال غير محددة، دوك 6 ديال الطرق. ديك الساعات خاصنا نستعملوا وحدة من دوك الطرق باش نحيدوا الشكل غير محدد. الوغ ناخدو مثال بالنسبة لهذا الحساب ديال الاتصال في نقطة. مثلا لندرس اتصال الدالة f في النقطة x0. دونك عندنا الدالة الأولى هي هادي، وعندنا x0 يساوي 1. الوغ باش نديرو دراسة ديال الاتصال غادي خصنا على حسب الخاصية نحسبو النهاية عندما يؤول x نحو x0 اللي هو 1، غادي نحسبوها في 1 ناقص، غادي نحسبوها في 1 زائد، و غادي نقارنوها مع الصورة ديالها في 1. الوغ خاصنا نحسبو الصورة ديال 4x أس 3 ناقص 2x ناقص 2 على x أس 2 ناقص 1. الوغ إلا جينا مباشرة و بغينا نحسبو هاد النهاية، عوضنا مباشرة في البسط. الوغ اللي عوضنا بواحد غادي تعطينا 4 ناقص 2 في 1 ناقص 2. في المقام غادي تعطينا 1 أس 2 هو 1 ناقص 1. إذا ناقص 2 في 1 هي ناقص 2 ناقص 2 ناقص 2 هي ناقص 4. دونك عندنا 4 ناقص 4 على 1 ناقص 1 هي 0، دونك هي 0 على 0 اللي هو شكل غير محدد. اذا خاصنا نحسبوا هذه النهايه، نبدلوا لها الكتابه باش نقدروا نتكلموا على هذه النهايه، نشوفوها شحال باش نقدروا نتكلموا على الاتصال دابا. الوغ الشكل ديال هذه النهايه 0 على 0 شفنا المثال ديالو في النهايات غير المحدده، وقلنا ان كيخصنا نعملوا في البسط بx ناقص 1 وفي المقام بx ناقص 1 ثم نختزلوا بهم. الوغ عندنا وحده سهله، المقام عندنا x أس 2 ناقص 1. الوغ x أس 2 ناقص 1 هي متطابقة هامة رقم 3،
هي إكس ناقص واحد في إكس زائد واحد. دونك هادي مزيانة، احنا عملنا بالمقام بإكس ناقص واحد. بقى لينا البسط. الوغ البسط هو حدودية من الدرجة الثالثة، بغينا نعملها بإكس ناقص واحد. بون ما كتبانش لينا مزيان كيفاش غادي نديرو ليها. شنا الفكرة ديال القسمة الإقليدية ديال هاد الحدودية على إكس ناقص واحد. الوغ لنقوم بالقسمة الإقليدية ل 4 إكس أس 3 ناقص جوج إكس ناقص جوج على إكس ناقص واحد. ألوغ نجيو ونديروها هنا. 4 إكس أس 3 ناقص جوج إكس. ألوغ 4 إكس أس 3 ناقص جوج إكس، دونك معندناش إكس مربع، دونك خاصنا نخليو بلاصتو لأنه غادي نستعملوه في الحساب. ناقص جوج إكس ناقص جوج، وغادي نديرو القسمة الإقليدية ديال هاد الكتابة على إكس ناقص واحد. دونك القسمة الإقليدية كنقولو 4 إكس أس 3 شحال فيها من إكس، كنقولو فيها 4 إكس أس 2، لأن 4 إكس أس 2 في إكس 4 إكس أس 2 في إكس كتعطينا 4 إكس أس 3. ألوغ كنجيو كنديرو 4 إكس أس 2 في ناقص واحد كتعطينا ناقص 4 إكس أس 2. كنديرو هنا ناقص 4 إكس أس 2 ناقص 4 إكس أس 2 في إكس هي 4 إكس أس 3. كنديرو الناقص ونديرو الخطيط، ثم كنقصو 4 إكس أس 3 ناقص 4 إكس أس 3 هادي كتعطينا صفر. هنا ما عندنا والو، يعني عندنا صفر. صفر ناقص 4 إكس أس 2 هي زائد 4 إكس أس 2. ثم كننزلو بواحد العدد اللي هو ناقص جوج إكس. ثم كنعاودو نجيو 4 إكس أس 2 شحال فيها من إكس، كنقولو فيها 4 إكس، لأن 4 إكس في إكس غادي تعطينا 4 إكس مربع. كنجيو كنكتبو هنا 4 إكس مربع، 4 إكس في إكس هي 4 إكس مربع، 4 إكس في ناقص واحد هي ناقص 4 إكس. كنديرو الناقص بيناتهم وخطيط. 4 إكس مربع ناقص 4 إكس مربع فيها صفر، ناقص جوج إكس ناقص 4 إكس ما باينش الحساب ديالهم. نجيبوه لهنا ونكتبوه بوحدو، ناقص جوج إكس ناقص في ناقص ديال 4 إكس ناقص 4 إكس هي زائد 4 إكس. نبسطوها بشوية علينا باش نقدروا نلقاو الجواب الصحيح مباشرة باش ما نغلطوش. ناقص جوج إكس زائد 4 إكس، جاتنا الناقص سابق هو الأول نوخروه بحال هكا. 4 إكس ناقص جوج إكس، 4 إكس ناقص جوج إكس دابا باينة أنها كتساوي جوج إكس. نديرو هنا جوج إكس. بقى لينا ننزلو دابا بناقص جوج، ثم غادي نقولو جوج إكس شحال فيها من إكس فيها جوج. إذا غادي نديرو هنا جوج في ناقص واحد هي ناقص جوج في إكس هي هي جوج إكس. كنديرو الناقص وكنديرو الخط ديالنا. جوج إكس ناقص جوج إكس كتعطينا صفر، ناقص جوج ناقص جوج كتعطينا صفر. إذا مزيان، القسمة الإقليدية ديالنا مزيانة، وغادي نديرو منها استنتاج.
شنو هو الاستنتاج غادي نخرجو؟ أن المقسوم يساوي المقسوم عليه